صباح الخير مشاهدينا، اهلا بكم معانا وحلقه جديده وازاي ناكل صح. صباح الخير، صباح الامل، صباح السعاده والانطلاق. النهارده عيد. يوم العيد ده بيبقى يوم جميل جدا جدا. كفايه ان احنا بنقوم الصبح كلنا بنضحك في وش بعضنا، كفايه لما بنمشي في الشارع بنلاقي الناس كلها بشوشه. ده لوحده عيد يعني. الناس رايقه، الناس مبسوطه. يا رب دايما انبساط وسعاده وفرح وحب يا رب، وامل لكل المصريين ولكل المسلمين في كل انحاء العالم. دايما يوم العيد بيبقى يوم مختلف. دايما بيبقى يوم كده ليه يعني قواعد كده. الناس بتتزاور والاهل بتتزاور والاصحاب بيشوفوا بعض والناس بتبقى فرحانه وبنشوف الاطفال والانطلاق والسعاده. فده حتى لو احنا مش سعداء، كفايه ان احنا بنشوف الحاجات دي اكيد بيضفي علينا احنا نوع من السعاده، بترجع لنا كده الامل ان شاء الله في بكره. ان شاء الله يبقى بكره جميل وسعيد على كل المصريين، امين يا رب العالمين. النهارده برضو حلقتنا تبقى حلقه مختلفه، هنشوف كده معاكم الحلقه هتبقى فيها ايه جديد. خليكم معانا كده واحده واحده، كل شويه هيبقى فيه مفاجاه. اول مفاجاه، صباح الخير يا رودينا. صباح الخير. ازيك؟ عامله ايه؟ كل سنه وانتي بخير وطيبه. وانتي بصحه وسلامه. رودينا مبسوطين ان انت معانا جدا النهارده. وعارفين ان انت هتعملي لنا حاجات مختلفه خالص، وحلقه كده للعيد هتبقى ان شاء الله مختلفه، وان شاء الله تعجب كل مشاهدينا ان شاء الله. تقولي لنا النهارده هتعملي لنا ايه بقى؟ مبدئيا احنا هنعمل كيكه. الكيكه دي مستوحى من الفتره اللي احنا فيها. احنا في الصيف، فهتبقى كيكه اللي هي قاع البحر. كيكه قاع البحر. تمام، اوكي. طبعا انا هنعمل الكيكه من فروم A to Z، من اول ما تتعمل خالص لغايه ما تتسلم للناس اخر. طيب انا بس في البدايه قبل ما تبتدي الموضوع، انا بس عايزه اقول لمشاهدينا ما تستهونوش بالكيكه اللي رودينا هتعملها. رودينا دارسه، ورودينا بتدي كورسات في الكيكات اللي هي نقول عليها اللي هي كيك بديكوريشن معين. يعني فهمينا يا رودينا. هي كورسات كيك يعني هي كيك ديكوريشن، وبعدين بقت كاب كيك ديكوريشن، كل الحاجات اللي هي الكيكه. يعني عايزه اقول لك حاجه، اي مناسبه بندخلها دلوقتي بقى الكيكه دي حاجه مبهره. يعني ما بقتش كيكه كريمه وتروحي تقطعيها، لا، لازم الطفل بقى يختار الكيكه بنفسه. قبل ما يروح لازم بيبقى عايز، لا انا عايز كيكه معينه، في كاركتر شايفه في الكرتون عايزه بالظبط. ما بقتش كيكه. حتى الافراح كمان ما بقتش كيكه الافراح بتاعت زمان. بنقول عليها كيكه ولا تورته؟ تورته. احنا متعودين تورته. يعني احنا يعني يمكن بالانجلش كيكه، فبقولها كيكه على طول. هي تورته صح. بتبقى فعلا الواحد بقى بيشوف دلوقتي حتى في كتالوجات كامله باشكال مختلفه. فدي حتى لما تدخلي اي مثلا مناسبه او حفله او كده بتشوفي حاجه مختلفه غير اللي هي حتى موجوده في المحلات. يعني دلوقتي تصميم الكيك بقى لوحده حاجه، وعيد الميلاد بقى حاجه ثانيه. يعني دي حاجه وعيد الميلاد يعني بقت مهمه جدا لاي طفل بقى بيحلم بالكيكه قبل عيد الميلاد. انا عايزه كيكتي كذا، انا عايزه الحاجه. بيبقى حسب بقى شخصيته حابب ايه. حسب. طب قولي لنا كده اشكال او اسماء من الكيكس عشان الناس برضو تبقى فاهمه او تبقى عارفه معانا ايه الاشكال ممكن تبقى عامله ازاي. البنات مثلا بتحب العروسه ازاي تبقى. يعني العروسه بتبقى كده وجواها عروسه اللي هي بتفضلها، اللي هي عايشه معاها طول اليوم. بتجيبها لي وانا بحطها لها جوه الكيكه، فبتبقى الكيكه فستان العروسه وهي العروسه بتاعتها. فبتبقى يعني مرتبطه بيها قوي قوي. طبعا. في الولاد مثلا بيحبوا بنتين مثلا، نعمل له ساعه بنتين ونحط له بنتين عليها. في ميكي ماوس، بيت ميكي ماوس. في كل الكاركترز بتاع الكرتون كلها ممكن تتعمل. حلو قوي. واحنا النهارده هنعمل قاع البحر. وبعدين في حاجه صغيره، الناس اللي بتخاف من حته انا ما عنديش الناحيه الفنيه، ما اقدرش اعمل حاجه في الناحيه. لا، الناحيه الفنيه دي ممكن تتغاضي عنها بنفس الحاجات البلاستيك. يعني هي تعمل الكيكه ملونه وتزوقها زي ما هي عايزه. ما تدخلش بقى من الناحيه الفنيه. لو هي خايفه تعمل شكل مثلا فيس يطلع مش مظبوط، تحط اللعبه في الاخر. طيب يعني احنا النهارده اللي انت هتعمليه ده ممكن يتنفذ لو حد مش دارس؟ لو احنا حد دلوقتي في العيد ونبتدي من اول اليوم. يعني يبتدوا معايا الكيكه ويسلموها على النار. تمام، يلا يا رودينا هنبتدي معاكي. الاول مقادير الكيكه، انا 4 بيضات، معاهم الفانيليا اللي هم بيكتبوا. اوكي. كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، 2.5 دقيق، بيكنج باودر، كوبايه لبن. طيب
اكيد أقولها المقادير تاني؟ هتنزل، بس ممكن تقولها لنا كمان مره بالراحه كده. اوكي. 4 بيضات، معاهم الفانيليا، معاهم كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، 2.5 دقيق، بيكنج باودر، كوبايه لبن. طب جميله، حتى كميه الدهون اللي هي الزيت اللي فيها قليله، ودي حاجه حلوه قوي. هي انا حتى مدخله الحاجات يعني احنا النهارده حفله اطفال وفي اطفال ان شاء الله، ف لازم يبقى الحاجات متكامله، يعني لبن عشان اي ام بدل الاطفال بقى متعبه قوي في الاكل، طبعا دخليها في الحاجات الملونه دي هياكلوها، يعني اللبن اوكي، معاهم السكر، معاهم البيض، الحاجات اللي هي بنحتاج ناكلها لهم ما بيعرفوهاش، فندخلها في حاجات مظبوط نقدر نتحكم فيها شويه. تمام يا رودانا، نبتدي حبيبتي. الاول بنضرب البيض الاول لوحده خالص، يعني ده اللي هو العجان، ده العجان بنحط فيه البيض، نحط البيض لوحده. اول ما نحط البيض لازم نفتكر معاه الفانيلا على طول. تمام. كويس انك عارفه الحاجات الثانيه شغاليها ازاي. تمام. بس صوته عالي شويه. الوقت اللي بتتضرب فيه فعلا الكيكه بتختلف فعلا في الاخر، الهشاشان بتاعها وانها تبقى خفيفه فعلا، ده هي دي اساسي. اللي بتختلف. الوقت ده يعني تدي الكيكه في ضربها كويس قوي تعلى معاكي في يعني بدايه الضرب اكتر. في بدايه الضرب سيبيها، خدي وقتها، ممكن تاخد وقت، بس هي كل ما تبقى مضروبه كويس كل ما تاخد. ده السر بقى ان هي تاخد بالظبط، ده المهم قوي، مش تقول لك المهم نوع البيكنج باودر، نوع مش، لا المهم الستبس بتاعت بصي يا رودينا، فعلا احنا كتير جدا بنقول الكلمه دي، اصل الدقيق بيختلف، اصل البيكنج باودر بيختلف، بس فعلا انت بتقولي لنا سر هايل اللي هو الضرب اهم حاجه في الموضوع. تمام، كل ده بيختلف، انا ما قلتش الدقيق ما بيختلفش ولا كل ده لازم تبقى عارفه كويس ان الدقيق يبقى مظبوط، متاكده من ان اللي بتشتري منه ده حد بيشتري منه على طول، ما يبقاش حاجه متخزنه. تمام. البيكنج باودر طبعا ما يكونش اكسبيرد ولا يكون مفتوح، يعني في مثلا تفتح الكيس وتحط شويه وتقفله تحطه في الفريزر، لا كده انتهى، كده خلاص كده انتهى تمام. معلش هو ما بقى بيبقوا شويه صغيرين ناخدهم خلاص بالظبط. معلش نتنازل، فهي الحاجه تتفتح مش هتعلى معاها. صحيح. تاني حاجه بقى في ضرب الحاجات دي هو اللي بيختلف. بنضيف السكر دلوقتي. هو السكر بنضيفه بالتدريج، يعني مش مره واحده. اوكي. ليه بقى يا رودينا؟ عشان برضو هشاشه الكيكه، يعني عشان تبقى تعلى معاكي ما تحطيش المكونات مره واحده فتروح الكيكه مخضوضه. تمام. لازم بالراحه قوي. اوكي. انت غاويه بقى الموضوع ده من زمان يا رودينا، درستيه ولا انت واخداها كده يعني حاجه حباها وبتمارسيها ولا ايه؟ هي الاول كانت يعني انا كنت حابه اشوف يعني لما شفت في اعياد الميلاد الحاجات الملونه دي كنت حابه اشوفها ايه الموضوع يعني. وانت بتشتغلي مش هعطلك، يعني هنتكلم. لا انا هتكلم احنا بنشتغل. تمام. كنت حابه اشوفها في الاول هي ايه، بس كنت خايفه منها قوي، يعني كنت فاكره ان المفروض لازم تبقى حاجه يعني دارسه بالمظبوط. اما بتشوفي الحاجه وهي خلصانه ممكن تتخضي. انا اتخضيت، يعني انا بديت قلت هاخد كورسات، رحت اخد كورسات. اول ما دخلت شفت منظر الكيكه الاولانيه قلت لهم لا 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 انا مش هعرف اعمل دي. وبديت اخاف، بس لا هي من اول الكيكه في الكورسات مش محتاجه اي باك جراوند خالص. لكن انت خدتي كورسات. لازم اخد كورسات. كورسات مهمه علشان بقى تتمكني قوي. لكن لو مثلا ام في البيت وحابه ان هي تتفنن وتعمل حاجات ممكن بسيطه تركز معانا، تركز معانا النهارده علشان تعرف. انت اخبار الصبح ايه في العيد بقى؟ قولي لي يا رودينا، تفطري بقى كحك وبسكوت وكده ولا بتعملي ايه؟ والله احنا هنفطر كيكه النهارده. احنا اصل مشاهدينا بس عايزين نفكركم، احنا كام حلقه فاتت قبل اول يوم العيد كنا بنتكلم انه احنا لازم نستعد لليوم ده وما ننساش نفسنا قوي في اكل الكحك والبسكوت، لان احنا عارفين المكونات. كل اللي بتعمله دلوقتي رودينا زيت او دهون ودقيق وحاجات كلها يعني ما هياش حاجه سهله على الهضم. فبنقول مره ثانيه ده ممكن يعمل يا جماعه لو زودنا فيه تلفق معوي ممكن يعمل انتفاخ، ممكن يسيب الواحد بالوخم. فاوكي هناكل، والله كلنا هناكل، بس ناكل يعني شويه شويه.
ناكل في الاول كميات قليله، ممكن ناكل بعدها بشويه كميه تانية، بس هي دي النصيحه بنفكركم بيها علشان بس جهازنا الهضمي يفضل طول اليوم مريحنا، ما يحصلش حاجات تضايقنا. بنفكركم بس يعني بنفكر نفسنا كمان يا رودينا، عشان ممكن يعني طبق الكحك الصبح الواحد يشوفه مع شاي بلبن ولا حاجه بينسى نفسه يعني. والله اللي انت بتقوليه ده يا منال كلنا محتاجين نفتكره كل شويه بالظبط. كل شويه. بالظبط. احنا طالعين من رمضان كان كله اكل الصراحه. انت عارفه يا رودينا، انا الفتره اللي فاتت برضو كنا يا جماعه بنقول على السعرات الحراريه بتاعه الكحكايه. انا فوجئت الكحكايه فيها 200 سعر حراري. الكحكايه على فكره اللي من غير لا مكسرات ولا الكحكاية مهلبيه، الواحدة؟ الكحكايه الواحده من غير سكرها. عارفين يعني من غير لا بسكرها 200 سعر حراري. ده يعني ايه؟ يعني وجبه فطار. متخيله الكحكايه كانها وجبه فطار. طبعا احنا وجبه بناكلها مع الشاي كده يعني متوازنه. الكحكايه بقى اللي هي فيها مكسرات او ملبن ممكن تصل ل 900 سعر حراري. مع بقى ان احنا ناخد بالنا كويس قوي ونفتكر ان المفروض السيدات او يعني الستات خلال اليوم كله ليهم 2300 سعر حراري خلال اليوم كله. ده المفروض السعرات اللي تدخل، والرجاله مثلا في حدود 2500 ل 3000 سعر حراري. طبعا مش لازم يعني النهارده يبقى يوم ماشي على الصراط المستقيم، بس احنا بنفكركم خلاص بقى كل واحد يتصرف زي ما هو عايز. سعرات حراريه كتيره يا رودين، مش قليله برضه. للاسف. بعدين احنا العادات بتاعه المصريين بتخلي الواحد ياكل من غير ما ياخد باله. يعني عندنا لازم كل حاجه بمناسبه لازم يبقى فيها اكل. يعني العيد زي ما انت قلتي كحك وبيدي فور فالواحد لازم ياخد باله من ازاي تاكل كده. صح فعلا. ازاي ناكل صح فعلا. طيب احنا قدامنا قد ايه؟ احنا كده خلصنا بس الخطوات عشان وقتنا يا رودينا. معلش انا عماله اتكلم معاكي بقى، مش هتكلمك عشان تركزي. كده الكيكه خلاص خلصت. اوكي، بس احنا مش عارفه بس عايزه اقول لك دلوقتي في احنا بنحطها في الصينيه. بس هي نسيت اقول ذره الملح مهمه جدا. ذره الملح جدا جدا، يعني ما تستهونيش بيها كحاجه ليه بقى؟ بسيطه. هي اللي بتفاعل كل الحاجات في بعض. بتفاعل كل الحاجات في بعض، بتفاعل كل فما الحاجات ننساهاش. اوكي، يعني بتبقى حاجه بسيطه قوي يعني بطرف المعلقه. طيب انت بتبقي مولعه الفرن قبل ما بتدخلي؟ لازم نولع الفرن من الاول قبلها ربع ساعه مثلا او 10 دقائق. قد ايه يا رودينا؟ هي دي اللي عايزه اقولها لك. بصي، اي واحده لسه مبتدئه في الكيك بتقول لك اعرف ازاي الفرن سخن ولا لا. مظبوط. هتحطي ايدك في الفرن من جوه، حسيتي بعد ما قلتي 1 2 3 4 5 ما حسيتيش ان هو ولا زياده ولا قليل، اذا كده اوكي. وسط. يعني ايديكي قادره تستحمل. إيديكي. حسيتي وانتي بتحطي ايدك ان انت الحراره زادت عليكي قوي، يبقى توطي شويه. طب ما نقدرش نقول المفروض درجه حرارته كام؟ المفروض 180. 180 لكن مع برضو التجربه دي بنقول 180. بس خلي بالك 180 في كل فرن مختلفه بالظبط. هي في كل الكتب 180 45 دقيقه وانت ما تفتحيش عليها على طول. ده اللي المفروض بناخده في كل الاماكن. بس الحاجات اللي هي بتحتاج بقى كلام ان انت حطي ايدك وحسي بالحراره. تمام. طب احنا كده وقتنا ايه؟ عايزين ناخد فاصل ولا انت لسه عايزه تعملي حاجه؟ كده ممكن ناخد فاصل. طب مشاهدينا هنروح لفاصل وهنرجع لكم على طول. هتبقى معانا مفاجآت حلوه، تابعونا.
اهلا بيكم معانا مشاهدينا. والعيد فرحه بقى، العيد فرحه يعني عيد اطفال، فرحه يعني اطفال وطفوله وانطلاق وامل وكل حاجه جميله. معانا مجموعه حلوه قوي من الاطفال هيساعدونا النهارده، وهنتكلم كمان معاهم وهنعرف ايه اخبار العيد. الاول بس نتعرف عليكم، اسمك ايه؟ بجد. برافو يا بجد، انت باصص هناك مش باصص لي خالص، هايل. وايش اسمك ايه؟ سلمى. سلومه. ها جولي. جولي. جولي حلو قوي اسمك. واخر حد مين؟ ريناد. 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 ازيكم؟ كل سنه وانتم طيبين. انتي طيبة. برافو عليكم. اخبار العيد ايه؟ ها مين هيقول لي؟ كويس. مين بيحب العيد؟ انا. كلنا بنحب العيد. طب كل حد يقول لي بيحب العيد ليه؟ قولي يا بجد، بتحب العيد ليه؟ عشان هو بنفرح فيه اوكي، عشان بنفرح فيه. سلومه، بنحب العيد ليه؟ عشان هو جميل. عشان هو جميل. جولي. ها هو حلو جدا. حلو جدا عشان بنلبس لبس جديد في العيد. ها وريناد بنعمل ايه في العيد؟ حلو. بنفرقع فيه صواريخ. وبنفرقع. شفتي بقى ريناد جابت حاجه جميله جدا، بنفرقع فيه صواريخ. طب احنا معانا التليفون، بس ناخد التليفون ونرجع نتكلم معاكم على طول. مدام سعديه صباح الخير. الو صباح الخير. اهلا صباح ازيك يا الفل. استاذه منال؟ اهلا حبيبتي. كل سنه وحضرتك طيبه. كل سنه وانت بألف والاطفال خير. الحلوين والمدام اللي موجوده طيبين وبخير دايما كل يا سنه رب. وانت بخير يا مدام سعديه. وهو العيد فعلا فرحه. وانتوا قدمتوا يعني حاجات جميله جميله، الله وكان يخليك. شهر جميل جدا. الله قدمتوا حاجات اكتر من رائعه الله والله. يلا، انت متابعانا وانت من اصدقاء البرنامج، ربنا بنبقى مبسوطين يخليك معاكي يا يا مدام أستاذة سعديه. منال. ربنا يخليكي. كل سنة وانتي بخير. ودايما وكل سنه وحضرتك طيبه. ربنا يخليك. وولادك طيبين. الله يخليكي ان شاء الله كده، وربنا ينصر مصر باذن يا الله. رب. بتعملي ايه بقى النهارده يا مدام سعديه؟ ايه ليكي طقوس كده في العيد؟ لا ابدا والله، هو انا يعني ولادي بيجوا يتغدوا معايا واصل العيد يعني ما فيهوش خروج، بيبقى زحمه يعني. هيبقى زحمه قوي. بره بيبقى زحمه. بنحب نقعد في البيت بقى اسري وانا وكده. فرحتي بتبقى بولادي. هو ده العيد بتاعي. حقيقي. والله. والحمد لله رب العالمين. وربنا كده يخليكم ودايما تعملوا احسن واحسن. والاستاذه بسمه فين؟ ما جاتش استاذه بسمه النهاردة. بس بتعيط وجايه على طول بعد العيد. رودينا معانا النهارده. هتقدم فسيخ النهارده ولا ايه؟ نعم. هتقدم فسيخ؟ لا ما مش لا، احنا النهارده عندنا بقى حاجه مفاجآت حلوة قوي. مفاجآت. عشان احفادك يا مدام ايوه سعديه. عندنا النهارده تورته، عندنا كيكه اسمها كيكه البحر، حلوه قوي. الله. تابعينا بقى وهتنبسطي، واحفاد حضرتك هينبسطوا معانا. كل سنه وحضرتك كل طيبه. سنه وانت بخير. وانتوا كل سنة طيبين. وانت بخير. والمدام اللي معاكي رودينا. بخير ودايما طيبه. وحضرتك إن شاء طيبة. الله. سعديه. مع ميرسي. الف سلامه. مع الف سلامه. دلوقتي طيب نيجي كده شويه، تعالي هنا بقى يا قمرايه. دلوقتي الكيكه. انا بس عايزه اسال سؤال، وهي رودينا كده بتعمل طنط رودينا ولا رودينا؟ تحبي ايه؟ عشان كيكه صغننه كده بتاعت اطفال. خلينا النهارده كلنا اطفال في بعض. انا عايزه اعرف بقى حاجه، مين فيكم بيساعد مامي في البيت؟ بس بالحقيقه. انا. انتي سلومه. انا عارفه مامي يا سلومه. ها انا. بتعملي ايه مع مامي في البيت؟ تدخلي المطبخ؟ ايوه، ارص المطبخ، نعمل السرير، ننظف البيت. الله يا سلمى، انت جميله قوي. وكمان بتعمل حاجات في البيت، وبتوضب سريرها وبتوضب اوضتها. انا عايزه بس تبقى الكاميرا معاكي يا رودينا، لان انت بتقطعي الكيكه بشكل يعني لازم يبان معانا على الكاميرا. بصي، هو الكيكه دي انا اخترتها مخصوص عشان الناس لو هي لسه مبتدئه ما تخافش من الكيكه خالص. الكيكه انا بقطعها بشكل عشوائي تماما. عشوائي تماما، ما فيهوش اي حاجه خالص، لان قاع البحر ده ما بقاش فيه بالظبط الكيكه عامله ازاي وليه، وفي هنا حاجه زايده لا حاجه ناقصه، لا هي عشوائيه تماما. تمام. وهي اللي بتختار، اللي بيعمل الكيكه يختار بس الشكل النهائي بتاعه يبقى عامل ازاي. يعني تمام كده بس كفايه قوي كده. تمام. في حاجه مهمه بقى، الكيكه اللي انا قطعتها دي الباقي الكيك زي ما هيقابل اي حد فيه بواقي كيك في البيت ما ترميهاش عشان هنعمل بيها حاجه مهمه. اوكي. انا عايزه اقول لكم على حاجه، احنا هنساعد طبعا رودينا دلوقتي، بس لسه هتساعدوها في حاجه انتوا بتحبوها قوي. مين بيحب الكب كيك؟ انا. كلنا. وشفتوا الزواق اللي عليه كمان بيبقى حلو ازاي؟ مش كده؟ امبارح اشتريتها معايا. انت اشتريتي امبارح كمان كب كيك. طيب قولوا لي بقى، سلمى قالت بتساعد مامي في البيت. طب وجولي بتعملي ايه؟ بيتزا. الله، شاطرين. يعني احنا النهارده جاي لنا شاطرين يا رودين. حلوين. تعالي كده علشان الصوت بتاعك بس يظهر. عايزين نبقى نبص هنا كده عشان صوتنا يظهر.
تعالي كده يا سلومه شويه. اوكي طيب، وانا عايزه اسال بقى مين كمان؟ بجد انت ولد، البنات دايما بيقولوا بقى ان هم بيوضبوا وبيساعدوا مامي في المطبخ، انت ممكن تعمل حاجات كده ولا لا؟ لا بالحقيقه ولا لا؟ ساعات بقعد على الكمبيوتر ايوه وماما بينضفوا البيت. بس الولد بيبقى حلو قوي يا بجد لما ينظف مع مامي البيت او يدخل يساعدها، ده بيبقى ولد حلو قوي. انت بتعمل كده ساعات؟ مش بتعمل؟ طب تبقى تعمل بقى، خلاص اتفقنا. ده بيبقى ولد جميل جدا. هو حلو قوي الحاجات اللي هي الكب كيك والحاجات دي. اي نعم احنا بنقول الاطفال ما تكترش منها يا رودينا، بس الجميل قوي لما تبقى على الاقل معموله في البيت، عشان بالظبط. نبقى ضامنين على الاقل بالظبط، نظافه، ضامنين المكونات بتاعتها، وبنبقى كمان متحكمين في الكميه. فدي مهمه قوي. شايفين الكيكه دي اللي احنا عاملينها اسمها ايه؟ كيكه البحر. شايفينها جميله ازاي؟ مين يحب في عيد ميلاده تبقى الكيكه دي؟ انا هلي في عيد ميلادي. الله، رودينا مامي عملتها لها في عيد ميلادها نفس الكيكه دي. طب كل واحد يقول لي بيحب كيكه تبقى شكلها ايه في عيد ميلاده؟ تحب ايه بجد؟ كيكه فيها ايه؟ ده شكل البحر، قاع البحر. انت تحب كيكه شكلها ايه في عيد ميلادك؟ مثلا عربية سباق. ممكن نعلي صوتنا علشان الصوت يوصل هنا. ها مثلا عربية سباق. عربيه سباق، واو. ها وسلومه؟ انا حب بتاعتي شكلها سندريلا. سندريلا حلوه قوي. وجولي؟ دورة. ها دورة. دورة دي شخصيه؟ الله، طبعا انا مش متابعه الحاجات لا دي. لازم ولادي تتابعي، كبروا خلاص. لازم تتابعي. وريناد ايه؟ هي ماما بتعمل لي كيك حلو. ماما بتعملي كل حاجه حلوه. يعني مش بتحبوا كيك عادي في اعياد ميلادكم، تحبوا يبقى الكيك كده شكل مختلف، صح كده؟ ايوه. طيب احنا ممكن دلوقتي بنعمل اقول إيه لكم بقى؟ انا بعمل ايه؟ نبص بقى دلوقتي لرودينا. الكيكه اللي انا بنعملها هي عشان نعملها بالفondant او عجينه السكر. عجينه السكر بتبقى جايه مم. زي كده، لونها ابيض. دي ايه بقى اسمها؟ هي عجينه السكر او الفondant. بنجيبها منين؟ من محلات مستلزمات الكيك. تمام. ما بنجيبهاش من ما يعني ما ندخلش على النت مثلا نقول بتتعمل ازاي وانا اعملها. دي مهلكه جاهزة، جدا. دي جاهزة، هي بتيجي على جاهزه طول. وسهله جدا. بتيجي لونها ابيض من محلات بنحتاج- مستلزمات الكيك. بالظبط. تمام. من مكان مستلزمات أنا الكيك عايزة أشوفها. بنجيب الوان. الالوان دي بتاعت المستلزمات الكيك برضو الوان باودر كده. اوكي. بنلون اللون اللي احنا عايزينه. انا لونت الفondant اللي انا او عجينه السكر باللون الازرق عشان يعني دي حاجات بتسهل برضو يا رودينا. يعني لو تمام. حد يعني المستلزمات دي ونحطها ببساطه بالظبط. وبتاع وتدينا لون. بالظبط. عشان بقى العجينه دي تلزق على الكيكه دي لازم يبقى في حاجه تخليها تلزق. بنجيب حاجه اسمها ايسنج، بيبقى زي سكر بودره بس برضو بيتعالج بطريقه معينه. بنجيبه برضو من مستلزمات الكيك ونحطها على الكيكه كده. دي بقى تاني معلش عشان كنت بجيب رينات. اوكي. دي ايه بقى؟ دي عباره عن سكر ايسنج بنجيبها من عند مستلزمات الكيك برضو. تمام. ونحطها على مكان الكيك اللي احنا عايزينه. بس الحاجات دي بتبقى مضمون مكوناتها بقى يا ريناد؟ يعني الالوان مظبوطه، ما تبقاش حاجات يعني مصرح بيها؟ لازم طبعا. ما عشان كده بنجيبها من اماكن دي، يعني ما بتبقى مكتوب ان هي مصرح بيها للاكل. اوكي. طب بصي انا عايزاكي بس تيجي كده رودينا. اوكي. رودينا بس تيجي كده شويه. ايوه تمام. اوكي كده شويه. اللي انا بعمله ده بس عشان يلزق عليها العجينه السكر اللي احنا عاملينها. اوكي. تعالي كده يا سلومه شويه. بجيب عجينه السكر دي وابتدي افردها بالنشابه بتاعتي. فردتها تماما خلاص. ببتدي احطها انا على بس عشان انا عايزاكم كلكم تظهروا. انت اتكلمي عادي. انا بس عايزه الكل يظهر. تعالي يا سلومه ورا شويه. تعالي ورا شويه سلومه. بس سلمى ماسكه مش قادره. هي عايزه تساعد. عايزه تساعد وعايزه تشوف الكيكايه. طب يلا احنا هنحط بقى ايه اللي هي اسمها الايه؟ عجينه السكر. عجينه السكر. عجينه السكر او الفondant، يعني حسب ما انت متعوده تقوليها. تمام. بس بنأكد تاني انه الحاجات دي موجوده في موجودة محلات بسهولة. مستلزمات الكيك يا جماعه، علشان دي حاجات سهله ما نتخضش. معلش إنه يا منال، بس هنعملها انا إزاي. هاكد على الحته دي. انا مثلا كان في عندي كورس والمفروض ابتديه، وعجينه السكر خلصت من محلات، فاضطريت ان انا اعملها في البيت. فانا بقول لها يعني بلاش تعمليها في البيت لانها هيدك وما بتطلعش بنفس مش النتيجه. سهله وما فيا ريت بتطلعش تعمليها تشتريها جاهزه، وهي مش غاليه للدرجه. اوكي. هي احسن تشتري. يعني هي بعد ما عملتها في البيت كانت كلفتني اكتر من اني اشتريها. تشتريها.
اوكي خلاص كده اوكي. احنا بنبتدي نعملها وبنشد المكان من الفondant ونرجعها تاني، ان هو بياخد شكل اللي بتحطه على طول. انت عارفه عايزه يعني- اقول لك حاجه، فعلا هم جوه بيقولوا لي في الايربيس انت بصي وشوشهم كلهم عشان الالوان عاملين ازاي. طبعاً، انت عارفه لو بتعملي طبعاً. كفايه عاديه مش هيعملوا كده. بصي كلهم مشدودين جدا وعايزين يعرفوا انت بتعمليها ازاي. لا لو حولتي الاكل للالوان دي هتاكل. هتاكل كلها. كده أوكي. خلاص خلصنا اللي هي تركيب الكيكه نفسها. وهي رودينا بتعمل الكيكه الحلوه والالوان دي، عايزه تقولوا لي كده ايه الحاجات اللي بناكلها مفيده انتوا تعرفوها، وايه الحاجات اللي بناكلها مش مفيده. قولي انت يا ريناد، الخضار ده مفيد ولا مش مفيد؟ مفيد، برافو جولي. تعرفي ايه مفيد بناكله؟ بس يا منال بنبتدي نشيل أوكي. الزيادات. اوكي عشان نحطها على الكيكه هناك. وانت تحت عندك المفروض انه في حاجه ثابته تحت مش كده؟ هي على القاعده بتاعه الكيك نفسها، قاعده الكيك. قاعده الكيك نفسها بنشيل اي زياده عندك ونوديها على الكيكه نفسها. اوكي انا دلوقتي ريناد قالت حاجه حلوه قوي، وهي كده رودينا بتعمل، قالت هي بتحب تاكل الخضار عشان الخضار مفيد. مين كمان يقول لي ايه مفيد؟ بجد قولي ايه كمان مفيد ناكله مهم قوي. الجزر من الخيار من التوم. الجزر، برافو عليكي يا سلمى. والفاكهه، مين بيحب الفاكهه؟ أنا. الفاكهه مفيده جدا صح، بس ما نكترش بقى من الحاجات المقرمشه، مش هنقول اسمها، عارفينها احنا دي، عارفينها كلنا. دي حاجات حلوه ولا مش حلوه؟ مش حلوه، مش مفيده، بقى لما ناكلها ايه، حبه صغننين. كده خلصنا يا منال ده البادي الاساسي. ده البادي الاساسي. مظبوط كده. متهيألي سهل الطريقه بتاعته، يعني بنحطها بطريقه عشوائيه وبنبتدي نحط الحاجات دي. اوكي. حلو نبتدي قوي. بقى ممكن هم يساعدوني في الجاي يلا ده. هنساعد بقى رودان. بصي بقى كله متحفز وسعيد جدا جدا. يلا هنبتدي نحط الحاجات. انا ممكن اقولها لكم، دي عباره عن ستار. طب احنا نقرب الكاميرا أيوة. كده رودينا. دي ستار فيش، وده ممكن تقولي ده اسمه ايه؟ ها فيش فيش ايه اسمها ايه؟ فيش نيمو ده حبيب الملايين. بجد؟ انا عندي فيلم ده حبيب، ده نيمو وده تعبان. ممكن بعد شويه ممكن نعمل كل واحده لوحدها بتتعمل ازاي. اوكي طبعا. بس هخليهم هم يساعدوني في الحته دي. دي برضو من ونحطه العجينه اللي هي المسكره. من العجينه نفسها. العجينه نفس نفسها العجينة. بالوان. حلو قوي. هنبتدي نعمل اللي هي الايسنج اللي احنا عملناه ده. كل واحده هنحطها من ورا عشان نلزق تلزق بيها. عشان تلزق. اوكي. يلا ممكن احنا ايدينا تحطي. نظيفه كلنا مش كده؟ لازم. برافو برافو. حطها يلا لي هنا. يلا بسرعه يا جولي. حابه تحطيها فين قدام كده ولا فين؟ الله برافو. دي بتاع جولي. برافو. يلا ودي يلا ريناد. واو ده تعبان يجنن شكله. هتحطيه فين عشان يبان؟ عايزين يبان. اوكي حلوه قوي. حلو يا ريناد. برافو. فين؟ برافو حلوه قوي. يلا تختاري. حطي ايه؟ يلا يا سلومه. فيش دي؟ الفيش دي اسمها ايه يا سلمى؟ لا مش دي نيمو. مش دي نيمو. طب لا، عشان ما انا ما عنديش تلخبطيش. فكره الحاجات دي خالص. لا خلاص. الله دي بتاعت سلمى حلوه قوي. يلا طب ما انت بتساعد اهو يا بجد اهو. بيساعد. شفت بقى طبعاً. لما بتساعد بتبقى مبسوط ازاي مامي. يلا تحطها فين يا بعيد بقى شويه، نحطها كده هنا بعيده شويه. الله بجد بتدي كده حاله من الالوان تجنن. الالوان حقيقي بتفرح بجد. جدا الاطفال. وبجد انت حسيتينا انها مش صعبه بالشكل فظيع. لا. يعني هي كلها مكونات احنا بنعملها ببساطه مش احنا مش ممكن بصعوبة. دلوقتي نعرف نعمل حاجه هي ايه. يعني الجيلي فيش عباره عن ستار، بيتعمل ستار. بنفرد العجينه. ممكن لكنها دي. اوكي. عايزين نقف كده وتيجي هنا جميله كده. تعالى كده قدام عشان احنا كده ساعدنا رودينا. وعايزين بقى كل حد فينا عشان نبص كده للكاميرا ونقول بقى نقول ايه لاصحابنا وهنعمل ايه النهارده. يلا بجد هتقول ايه لاصحابك اللي شايفينك في التلفزيون؟ تقول لهم ايه؟ كل سنه ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. صوت عالي. كل سنة وانتم طيبين. وهتعمل ايه النهارده في العيد؟ هتخرج؟ هتتفسح؟ تمام. وريناد قولي هتقولي ايه لاصحابك؟ كل سنة وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين. هتعملي ايه النهارده يا ريناد في العيد؟ ها
عارفه ولا مش عارفه؟ مفاجاه، مامي وبابي عاملين مفاجاه، بس هيبقى يوم حلو اكيد ان شاء الله. اكيد. سلومه ها؟ انا افسح نروح لك كل سنه انتوا طيبين. كل سنه وانتم طيبين. يلا جولي. جولي. انتوا طيبين. كل سنه لا جولي بصي للكاميرا عشان مامي تشوفك واصحابك يشوفوكي. هتقولي ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. تعالي يا سلومه كده قولي يا جولي. كل سنه وانتوا طيبين. ها، وهتقولي لاصحابك رايحه فين النهارده تتفسحي فين؟ ها؟ افسح مش عارف. مش عارفه. كله النهارده مش عارف، كله بس اكيد مستني هتتفسحي. مستني مام. دلوقتي يا يلا. منال عايزه اقول حاجه. اللي مش عارف يعمل الشكل ده في قطاعه مخصوص للحاجات دي. يعني انت عامله الشكل ده بايديكي؟ انا عاملاه بايديا. اوكي. بس في بيبقوا عايزين يعملوا بطريقه اسهل. آه. موجوده برضو في المستلزمات الكيك دي، هتلاقي قطاعات اللي هي الكتر دي بتحط تطلع الشكل اللي انت عايزاه. الله، طب ده انت سهلتي يعني لنا كده المواضيع على فكره. يعني كده ادي الستار اللي احنا عملناها اول واحده. ايوه. اول واحده بنعملها ونعملها زي حتى لو مش مظبوطه قوي فبس هي بالظبط. بتديها الشكل في الاخر. بالظبط. دي بالنسبه للستار نعملها. حلوه قوي. طيب وفي اللي هي ايه تاني؟ في التعبان طبعا سهل جدا، التعبان سهل جدا، بنعمله كده. بس انت بقى بتحطي البودره اللي هي بتدي لون عشان بالظبط. تدي الالوان دي. بالظبط. عايزه اوريكم شكل الحاجات لما بتتلون. دي كل الالوان اللي موجوده اللي انا استعملتها. ما هنقرب بس الطبق عشان هناخد فاصل. دي الالوان اللي موجوده. يعني ده اللي عملت منه حلو قوي. الاكتوبس اللي هناك، الاخطبوط. آه. وده اللي هو الهيلب. يعني انا جايبه لكم عينات عشان تعرفوا ان هي بتبقى بيضه، وبنحاول حلو قوي. نغيرها طيب. بكل الالوان اللي احنا طيب عايزينها. مشاهدينا، احنا كده اتعرفنا على مجموعه جميله من اصحابنا. معانا مجموعه على فكره تانية. نروح لفاصل ونرجع على طول، تابعونا. احنا مش بنحس بالعيد غير لما بنعمل الكحك والبسكويت في البيت. يعني ان احنا نشتري جاهز او كده مش بنحس له طعم. يعني هو في البيت بيبقى ليه فرحه، والولاد وكل الناس بتشارك في عمل الكحك والبسكويت في البيت، بيبقى ليه فرحه طبعا كبيره. يعني ليه عيد لما بنعمل الكحك في البيت مش لما بنشتريه جاهز. كل سنة كنت بعمل الكحك، وما زال كل البيوت المصرية بتعمل الكحك. بقى فرحة حلوة، الأولاد بتفرح بيها وبيقعدوا يعملوا معانا وكده. بس هو دلوقتي أولادنا كبروا طبعا، ما بقوش يقعدوا بقى، العملية دي بقت كبيرة عليهم يعني، فبنضطر دلوقتي بقى إن إحنا نشتري من بره. السن كبر، مسؤولية البيت والشغل ما بقاش زي الأول. لكن كنا زمان كلنا بنقعد فرحانين وبنقعد نعمل بإيدينا مع ماما وبابا وكده، وولادي في الأول كانوا بيقعدوا يعملوا معايا في البيت، لكن لما كبروا بقى خلاص. اللي بيعمل هم رباط المنازل، لكن من هم بيشتغلوا بره للأسف ما بيعملوش. هو طبيعي أي حد بيشتغل مش هيعرف يعمل أي حاجة، لكن من رباط المنازل هم اللي بيعملوا. علشان الولاد بس، مش عشاننا والله، عشان الولاد بتبقى فرحانه. انت عارفه العادات كانت زمان وكده، وان احنا كنا بنبقى فرحين جنب الاهل وكده، فعشان العيال الصغيره مش عشاننا. موجودة بس أقل شوية يعني غير الأول. كان الأول الناس بتبقى فاضية بتقعد تعمل في البيت عادي. دلوقتي خلاص يعني الست بقت بتشتغل، ما بقتش عندها طولة البال إن هي تعمل. قليل بقى اللي قاعد في البيت هو بس. اهلا بيكم معانا مشاهدينا، ومعانا مجموعه تانية من اصحابي الاطفال الامارات. بعدين هم قالوا لي حاجه، بس احنا اكبر هم اكبر وهيكلموا بقى علشان هم اكبر. انت قولي لي اسمك ايه؟ مايا.
مايا اهلا بيكي. وانت جميل. حبيبه الحلوه. وكمان مين؟ نور. شفتي يا نور انت باينه ولا مش باينه كده؟ اهو باينه. شفتي نفسك عشان تقولي انا مش هبان كده. كل سنه وانتم طيبين. حضرتك طيب. مبسوطين ان احنا النهارده هنعمل حاجات حلوه. شكلكم عمالين تقولوا احنا اللي هنعمل ده احنا اللي هنعمل ده. مبسوطين؟ طيب كل سنه وانتم طيبين. عشان وقتنا رودينا هتبتدي تقول لنا هتعمل ايه وهنتكلم وهي رودينا بتعمل الكب كيك. دلوقتي الايسنج اللي احنا قلنا عليه اللي هو عباره عن سكر ايسنج بنشتريه من عند مستلزمات الكيك، نحط عليه شويه ميه بيعمل اللي هي الطبقه اللي على الكب كيك اللي احنا بنشوفها في المحلات. اللي هي تتعمل ازاي؟ الايسنج اهو. وانتي بتعملي بس عايزه اقول يا جماعه كلنا عارفين قد ايه الكب كيك بيتباع بره باسعار غاليه جدا، ودايما الواحد يسال نفسه هو غالي ليه بالطريقه دي. بالظبط. فكويس ان احنا ببساطه نعرف من رودينا بيتعمل ازاي. وعايزه اقول حاجه كمان، الايسنج اللي احنا بنعمله ده برده لونه ابيض، عايزه لونه بينك حطي له اي اللون اللي انت عايزاه. شويه الباودر اللي بيتحطوا دول فبيغيروا اللون. بالظبط. هو بيبقى عامل كده لونه ابيض كده. اوكي. بيبقى باللزوجه دي او بالمسطره. الاطفال هتعملوا ايه؟ هو سهل، انتوا تساعدوا مامتي في البيت تعملوا كده. مين بيساعد مامي في البيت بالحقيقه؟ انا. كله طبعا. يقولي بقى بيعمل ايه؟ لازم تسالي الامهات عشان مامي دلوقتي سامعه وشايفه واصحاب كل الناس عارفه. قولي مايا بتعملي ايه مع مامي؟ انا بعمل الاكل معاها ساعات. بجد؟ زي ايه؟ مكرونه؟ بيتزا. وساعات ايس كريم. برافو. قولي يا حبوبه بتعملي ايه مع ماما؟ بعمل بيتزا وكيكه. بجد؟ يعني انتوا بتحبوا المطبخ؟ ونور بعمل بيتزا والكريم. كله بيتزا وكله كريمه كله حلويات. شفتي اختاروا ايه؟ بصي كده علشان تبان يا نور. مش انت يا نور عايزه تباني؟ بصي بقى للكاميرا اللي منوره على طول. تمام. احنا دلوقتي عملنا اللي هو الابيض ده. نبتدي نحط الاطفال بيحبوه. الله بصوا الالوان دي حلوه ازاي. طب احنا عايزين يساعدوكي عشان هم باصين. انا بوريهم اول واحده بس. اول واحده دي كده اهي خلصناها. ممكن نحط عليها اي شكل احنا عايزينه من حاجه واو حلوه جدا في منتهى البساطه. خلصناها كده. حلوه قوي. اوكي يلا كل واحد واحده. يلا كل واحد ياخد بقى من رودينا. عايزين طبق بس. لا واحده. لا كل ثواني. عايزه تحطي من السبرينج. عامل زي بسمه ما بتعمل بترفع الاطباق كده شويه. حلوه قوي. استني عشان هبقى معاكي. وسهله. برافو يا نور. برافو يا نور. ممكن نحط شكل تاني. بسمه كل سنه وانتي طيبه يا بسومه وترجعي لنا. معلش مش قولي لي بألف سلامه. حطها كده. ويا رب يبقى عيد سعيد وجميل عليكي وعلى كل اولادك. حطيها بطريقه شويه كده. اوكي. كل المكونات دي موجوده وسهله مش كده؟ سهله وبسيطه يعني احنا في خلال الحلقه خلصنا الكيكه بالظبط. يلا مين هيمسك؟ يلا حبيبه عايزه تعملي ايه يا حبيبه؟ انت اختاري يا حبيبه. عايزه ده ولا عايزه البونبون الصغير ده؟ يلا شطوره يا حبيبه. اوكي هتختاري ايه بقى؟ تحطي نجمه كبيره دي ولا حلوه؟ كبيره. واو حلوه ممكن احطها. يلا يا رودينا. تسلم ايديكي. اوكي انا هصنع. اوكي عايزه تحطي ده. انا بقى سالت اصحابي اللي فاتوا يا حبيبه يا نور يا مايا ايه الحاجات المفيده اللي المفروض ناكلها كتير قوي وايه الحاجات اللي ممكن ناكلها بس ما نكترش منها. مين يقول لي بقى؟ قول يا حبوب. نبص بقى للكاميرا ونقول لاصحابنا الحاجات المفيده. المفروض ناكل نعلي صوتنا يا حبوب. الخضروات والفاكهه. برافو. والله انا ما قلت لهم انا مبسوطه جدا وحياه ربنا ان هم بيقولوا لوحدهم. واللي هي المفروض ما نكترش منها الحلويات. ايوه شاطره يا نور جدا. قولي يا مايا المفروض ناكل ايه كمان؟ ناكل الخضروات وكل حاجه مفيده. برافو. انتوا اتفرجوا على البرنامج بتاعنا؟ تعرفوه؟ طب وانتوا لوحدكم كده؟ شاطرين. نتفرج بقى على البرنامج بتاعنا عشان هنقول حاجات مفيده كتير علشان كمان يبقى صحتنا كويسه وتبقى اجسامنا شكلها كويس صح كده؟ وما يجيلناش اي حاجه تتعبنا. عايزه تحطي مين كمان لسه ما عملش؟ مايا تاني. مايا يلا حسابنا كمان واحده. شاطره. اوكي يا رودينا تسلم ايديكي. طيب الحاجات دي بقى ممكن تبقى موجوده معانا
مش لازم حتى يعني ممكن حاجات زي كده، مش لازم ان احنا بنبقى ملتزمين بالكحك بس والبسكوت والبيتي فور، ممكن حاجات زي كده الاطفال تبقى عندهم كده حاله من الانشراح والانبساط اول يوم العيد. وبعدين فكره الكيكات دي بتبقى معموله يعني في اي مناسبه. يعني قولي لي بقى يا رودينا، والحاجات دي ممكن تقعد فتره ما يحصلهاش حاجه لو نحافظ عليها ازاي؟ في ثلاجه ولا بره ثلاجه؟ في الثلاجه بتقعد في خلال 3 ايام يعني 4 ايام 5 ايام ممكن تقعد، انما هي احسن انها تبقى من اول يوم. تمام. انا بس هقول كده شويه نصايح، معلش احنا برضو برنامجنا يا جماعه لازم برضو يعني عندنا سيستم لازم نقوله. انا عارفه ان احنا طبعا النهارده كلنا بناكل بسكوت، ناكل بيتي فور، ناكل كحك وبننسى نفسنا، بس في حاجات ممكن نعملها بتقلل شويه من درجه لو في تلبك، لو في المعده في انتفاخ. مشروب الحلبه احنا دايما قلنا عليه الفتره اللي فاتت ده كان مفاجاه، انه الحلبه من الحاجات المهمه جدا جدا تتشرب. وطبعا في مشروبات كتيره زي القرفه زي الجنزبيل، الحاجات دي هايله جدا بتهدي المواضيع. بلاش بقى قهوه وشاي كتير، عشان احنا بنبقى اول يوم فطار ده بنبقى مبسوطين الصبح نبدا نشرب، اللي متعود على القهوه اللي متعود على الشاي، فده مهم قوي. مشروب الحلبه، مشروب الجنزبيل، مشروب القرفه كمان مهم قوي. في حاجات بتبقى زي الترمس وزي الحمص برده ممكن تتاخدي، بتمتص برده قدر من الدهون. البقدونس نحاول احنا نحطه على في الغداء بتاعنا، في السلطه بتاعتنا. البقدونس هايل جدا جدا، بيريح المعده برده، بينزل كتير من الدهون. في شويه حاجات كده احنا برده ممكن لو عملناها هيقلل لنا شويه من مشاكل الاكل اللي احنا بناكله. ايوه بالظبط. كملي يا رودينا. ده اللي هو الحلويات الملونه، ممكن بنشتريها من السوبر ماركت، ممكن نحطها كده. ايوه دي السوبر ماركت فعلا صح. هي كل ما الالوان بتكتر، الالوان يعني اطفال بتجازف بيها اكتر. يعني بس انا عايزه اقول لك على حاجه، وبجد انا مش حاسه ان هي صعبه قوي بجد. لا هي مش يعني صعبه. انا ما كنتش اول لما شفتها الصبح بالمنظر ده اما جيت، لا انا حسيت انها حاجه مش سهله. بالظبط. بس فعلا هي خطواتها ممكن تتعمل. يعني عايزه اقول حاجه يا منال، في ناس ممكن تبقى ده مشروع، فاللي عايز يبتدي مشروع يعني حد عنده وقت وحابب الموضوع، فهو الموضوع مش صعب، والموضوع بيتكلف جامد في شراء، مع انه دلوقتي اهو سهل والخطوات بسيطه. يعني ابتدي، ما تخافيش من انك لا ما عنديش ناحيه فنيه، لا صحيح الحاجات دي كلها بتتعمل وما تخافش. وبعدين على فكره في حاجات بتكتسب، يعني حتى الناحيه الفنيه لو الواحد عنده بس مبادئ قليله ممكن تكتسب. وبعدين هم مسهلينها اكتر، يعني بقى في كتر للفيش، كتر للحاجات دي اللي هي القطاعه نفسها. الموضوع ما بقاش 100% عليها. مين يقول لي؟ كل واحد يقول لي عايز يشتغل ايه. بمناسبه لما دايما بتقولي اللي عايز يعمل الشغلانه الحلوه دي، عايز تشتغلي ايه بقى؟ قولي لي بقى حبوبه. بصي للكاميرا علشان كل اصحابك يشوفوك. انا عايزه افتح محل او مصنع بيعمل مشروعات، ويعمل زي طنط رودينا، ونطرز ونعمل يعني حاجات هوايات، يعني حاجات خياطه، حاجات كده. شفتي زمان كنا دايما دكتور مهندس، يعني كانت الحاجات مدرسه. لا ما بقتش دلوقتي. حلو قوي. ايه يا نور؟ قولي بقى، يلا بصي للكاميرا وقولي لاصحابك عايزه تشتغلي ايه لما تكبري؟ انا اشتغل دكتوره. حلو قوي. وكمان افتح محل اكسسوارز. بصي ايه الجيل الجميل ده. وانا عايزه كمان ميه تقولي بصي للكاميرا. انا عايزه اشتغل تعالي كده يا نورة شويه. اعمل حلويات وكيكس. حلو زي رودينا كده. شفتي يا رودينا فتحتي نفسهم. تعالي كده يا ميه عشان برضو اصحابك يشوفوكي. طيب العيد بقى هتقولوا ايه لاصحابكم والمامي وبابي اللي شايفينكم في البيت؟ كل سنه وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين. انا سالت اصحابي انتوا هتعملوا ايه النهارده؟ قالوا لي مش عارفين، كلهم مش عارفين، في مفاجآت. انتوا عارفين هتعملوا ايه النهارده؟ ايه بقى؟ هنقعد نفرقع انا وكل عيلتي. بصي كده انا سامعاكي. انا وكل عيلتي بومب وصواريخ، ونقعد نلعب مع بعض، ونقعد نشوف لسه التاني اللي هو بتاع بلاش بومب قوي، يعني ممكن بلاش البومب ده، ساعات بيبقى فيه خطر شويه، حاجه بسيطه يعني. ممكن معانا حد كبير، معاكم حد زي ماما او بابا. اوكي عايزه تقولي ايه يا رودينا؟ دلوقتي انا قلت لهم خلي الحاجات الكيكه، الحاجه اللي هي اتقطعت او عندك بواقي كيك. البواقي مظبوط. هنعمل بيها ايه؟ هنمسك الكيكه كده ونبتدي نفتفتها بالراحه. اوكي. طب انا عايزه بس الكاميرا تقرب منك عشان نشوف انت بتعملي ايه. اوكي انت بتبحثيهم كده ببعض. بالظبط. بتطلع ده.
اوكي. طلع الفتافيت دي. فتافيت. الفتافيت دي هنمسكها في الاخر ونعملها الرمل بتاع ده. الله واو. يبقى كده خلصنا الكيكه ورملها كمان. يبقى البحر كده والرمل. الرمل والبحر. البحر والرمل. كده بقت الرمل ايه اهي. رايكم في الفكره؟ حلوة قوي. عجبتكم؟ جميل. يلا حطوا كل معايا. واحد ايديه يلا. نضيفه. هم غاسلين ايديهم كلهم. حطوا بقى على في فكره كل- النظافه مهمه قد ايه؟ مهمه جدا. اما بنساعد مامي في المطبخ لازم نعمل ايه قبل ما نساعد؟ علي صوتك يا نور. حطي بقى في كل حته. نغسل ايدينا. برافو. يلا. تمام برافو. كلنا بنغسل ايدينا قبل ما بناكل ولا لا؟ بنغسلها. ده مهم جدا. نغسل سناننا قبل ما ننام بالليل ولا لا؟ بجد. وبغسلها الصبح. وطبعا لازم الصبح طبعا بعد كل اكل لازم. الله بقت شكلها حلو قوي. وش بقى كل واحد بيفنن بمزاجه. بالظبط. لخبطوها لك ولا حلوه؟ لا حلوه جميله. طيب المهم يبقوا مبسوطين. هم مبسوطين. وبعدين هي الام لما بتبتدي تعمل كيكه زي دي بيبقى الاطفال جنبها، فلازم تعرف انها لازم هيساعدوها. عايزه اقول لك يعني كفايه الشعور ده لما بالظبط. يدخلوا معاهم وبيعملوا حاجه يعني سواء كيك سواء بسكوت سواء بيتزا زي ما هما بيقولوا، ده شعور حلو قوي جداً. وفرحه جداً. ويعني حاجه مختلفه يعني. وبعدين انا عجبني قوي لما بقول لهم تشتغلوا ايه، انت لاحظتي كل واحد بيقول حاجه بعيده خالص عن اللي احنا كنا بنقوله زمان. عايزه حتى دكتوره وعايزه افتح خلاص. مشروع. لا خلاص. حلو قوي. تسلم ايديكم. طيب مشاهدينا احنا شايفين المنظر بقى حلو قد ايه يجنن، واصحابي مبسوطين وعايزين يحطوا في رمله. هنروح لفاصل مشاهدينا ونرجع على طول. تابعونا. شويه احنا جبنا كل الاطباق. جبناهم كلهم. والنهارده فرحانين مبسوطين معانا النهارده ولا لا؟ أيوة. مبسوطين. تقدروا تعملوا الكيكه دي مع ماما لما ترجعوا؟ اه. انا عايزه الاطفال الصغيرين برضو يحطوا شويه رمل عشان يحسوا هم شاركوا كمان في الرمل. انتوا عارفين انتوا بتحطوا ايه؟ ريناد عارفه تحطي ايه؟ ده عباره عن ايه؟ ايه؟ رمله. كيكه بس هي عباره عن ايه؟ بنقول عليها ايه في مع الكيكه اللي احنا عاملينها؟ رمله. يلا حطي يا ريناد. حطي قدام. برافو. كمان بنوته احنا الناس اللي نحط رمل. انتوا اللي هتحطوا رمله دلوقتي. يلا حبيبي رملة تعالي. في جولي البحر. جولي حطي. حطي يا جولي. اسمك جميل يا جولي. هما اطفال النهارده جمال كلهم ما شاء كلهم الله. حلوين. يلا سلومه تعالي. تعالي حطي رمله. سلمى مبسوطه انها تحط رمله. يلا. لو سلمى في الفصل قالت لي ان انا شاطره. هي شاطره. هتحط ولا مش هتحط بقى بجد؟ يلا بجد تعالى جرب بقى علشان لما تساعد مامي في البيت بعد كده تبقى مبسوط وانت بتساعدها. مبسوط؟ شفت بقى ازاي؟ مبسوط كده بقى ان انت ساعدت في الكيكه الجميله. كل سنه وانتم طيبين. احنا تقريبا كده خلاص قربنا وقتنا يخلص، وانا مبسوطه جدا النهارده لان الحلقه مختلفه جدا يا رودينا. ميرسي والله. انا مبسوطه ان انا اول يوم معاكم، ويا رب يعني يبقى نشوف دايماً مصر في معانا. احسن حال وتفرحنا بيها مصر كده مين بيحب مصر؟ انا. قوي قوي قوي. ايوه. طب تقولوا ايه لمصر بقى النهارده؟ عايزين مصر تشوفوها ايه؟ حبيبتي. مصر حبيبتي. كان حلو. طب يلا نقول ايه النهارده لكل المصريين ونقول ايه لمصر حبيبتنا؟ مين عايز يقول؟ قولي يا حبيبه. كل سنة وانتم طيبين. ايوه. ومصر تبقى ايه؟ ومصر إيه؟ تبقى احلى بلد في الدنيا. ومصر تبقى احلى بلد في الدنيا. نعمل ايه بقى عشان مصر تبقى احلى بلد في الدنيا؟ نذاكر كويس ونحافظ عليها. ونحافظ عليها. برافو يا نور. نحافظ عليها ونحافظ على نظافتها. قول يا ريناد. وندعي ان هي تكون كويسة. الله يا ريناد. وندعي ان هي تكون كويسه. مين كمان هيقول لي حاجه حلوه علشان مصر اللي بنحبها كلنا؟ احنا مصريين لازم نشتغل فيها كويس عشان تبقى كويسه. لازم نشتغل فيها كويس عشان تبقى كويسه.
وكل واحد فيكم هيعمل كمان مشاريع حلوه علشان ايه؟ مشاريع كيك. مشاريع كيك زي رودينا. انبسطتوا اكتر بالكاب كيك ولا بالتورتايه؟ الاثنين. ممكن اعمل لكم حاجه بسيطه بس الحاجات دي بتتعمل ازاي؟ يعني الحاجات اللي هي طب ورينا كده، يعني انت عايزه تورينا زي ايه؟ ممكن اشوف اللي هي الحاجات اللي هي دي، اللي هي ايه؟ شايفين اللي هي بتاعت اعشاب البحر دي؟ شايفينها؟ دي بنجيبها كده. انا عايزاكم تيجوا هنا عشان تبانوا كلهم، كلهم عايزين يبقوا جنبي عشان تبانوا. تعالى كده يا حبيبي، تعالى يا بجد، وخلي القسنطتين قدام عشان يبانوا. سلومه تعالي كده يا نور. دي قوقعه بتبقى كده، دي قوقعه بالظبط، بتبقى بالمنظر ده. ونلزقها على الكيكه. اوكي. ممكن برضو الفكره اللي انا قلت عليها، لو اي حد خايف من عمايل الحاجات اللي هي الديكور دي، ممكن نزود. ايوه قوي. ممكن نزود حاجات بلاستيك. صح، زي ديكوريشن بقى، بس زي ديكوريشن بالظبط. يعني انا جايبه لكم حاجات متعلقه بالبحر برضو. نور ممكن بس تيجي هنا قدامك جوليا عشان تبان، عشان انت جميله وكبيره، مش انت كبيره. ايوه برافو. يعني مثلا الناس اللي عايزه يبقى حاجه سهله او حاجه شكلها حلو، دي مثلا مركب ممكن حد من الاطفال يحطها. يلا خليهم يحطوا بقى يا كل واحد هيحط. مبسوطين قوي هما بيحطوا. طبعا. يلا حطيها هنا عشان دي مركبه. بصي بقى نحطها فين المركبه. اوكي ممكن كده. اوكي دي على الشط، خدي بالك دي المركبه دي على الشط، والبنوته جوه المركبه. واو، كله جوه المركبه. ده ايه؟ احطه. ده عايم، ده هنا الشط، ده نايم. لا ده كده مات. ده كده خليه واقف كده. حطي يا سلومه فوق التورتايه يا سلومه. بصي الابداع بدأ بقى. ايوه طبعا. طيب فكره طبعا ان احنا كمان الحاجات الموجوده دي حلوه قوي. يعني وانا في الاخر قلت لكم بتعرفوا تغنوا اغنيه جميله، قلتوا لي كده. خلصت يا رودينا تقريبا. كده انا خلصت. بس عايزه تقولي حاجه؟ عايزه اقول ان اهم كل واحد عايز يحط اللمسه بتاعته ازاي. بالظبط والله. وانا ببقى مبسوطه جدا ان هم بقى لهم فكر خاص. اكيد. الحاجات دي بتبقى صالحه للاستخدام، بتستعمل عادي. اللي هي عجينه السكر دي يعني لما بتلونيها بتبقي عامله حسابك ان اللون تاني يوم بيبقى اغمق. فتخلي بالها ان مثلا ما تختارش لون غامق قوي تاني يوم تتخض منه. او لو الكيكه مثلا عملتها الصبح عشان عيد الميلاد، بالليل ما تتخضش منه، لان لازم تختار اللون اللي قبليها شويه. وتاني حاجه دي هي بتبقى طريه قوي، بتنشف مع الوقت برضو، فهي بتوايم الوقت زي ما انت قلتي. نحافظ عليها ازاي في الثلاجه؟ هتحافظي عليها في الثلاجه بس هي هتبقى ناشفه شويه. في نصايح مهمه قوي قوي. هنغني ايه بقى عشان احنا خلاص وقتنا خلص؟ يلا نغني. يلا. اهلا بالعيد، مرحب بالعيد. هي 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 العيد فرحة